السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل حلا بارد بطبقتين، طبقة الليزي كيك وطبقة نسكافيه. حلا جدا رائع، من دون زبدة، من دون كريمة، من دون بيض ومن دون فرن. طريقته كتير سهلة وطعمته كتير لذيذة. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة. خلونا دغري نبلش. اول شي بدنا نبدأ بتحضير طبقة الليزي كيك. بيلزملنا باكيه ونصف من البسكويت السادة، يعني بيطلع وزنهم 300 جرام. بدنا نكسرهم بهيدا الشكل حتى يطلع عنا قطع صغيرة. ما بدنا كتير نفرفطهم، ولا بدنا القطع يكونوا كتير سماك. بهيدا الشكل بيكون ممتاز. هلأ منحطهم على جنب ونبلش نعمل صوص الشوكولا للليزي كيك. بطنجرة صغيرة منحط كوب من الحليب السائل بحرارة الغرفة. منضيف على الحليب نصف ملعقة صغيرة نشا ذرة، بالإضافة لنصف كوب من السكر. وعلى البارد من دون أي حرارة بدنا نخفقهم شوي حتى ما يكون عنا أي تكتلات من النشا. وهلأ منضيف عليهم 4 ملاعق كبار كاكاو بودرة غير محلى، بالإضافة كمان لنصف كوب من الزيت النباتي. واخر شي منحط عليه نصف ملعقة صغيرة سكر الفانيليا. اذا ما متوفر عندكم ممكن تستغنوا عنه. وهلأ هيك على الخفيف بنخلط المكونات حتى يسهل علينا بعدين نخفقن على النار. هلأ ما ضروري ينخلطوا بشكل كامل، اكيد حيضل في تكتلات من الكاكاو. بعدين على النار وعلى الخفق كله بيتجانس مع بعضه. بنحطهم هلا على نار هادية لمتوسطة. النار ابدا ما لازم تكون قوية حتى ما يلدعوا عنا ويعطي الشوكولا طعم منه حلو. بدنا نضلنا نخفق حتى بعد الغليان، نخفق تقريبا 4 دقايق على نار كتير هادية حتى نحس انها هيك بلشت تتجانس مع بعضها واخدت قوام الصوص. شايفين بهيدا الشكل؟ هلا رفعتها عن النار. بهيدا الشكل لازم تكون هيك ماسكة على بعضها، ما تكون كتير رخوة. وهي هلا بتشد بس تنحط مع البسكوي وبس تتبرد السن. هيدا الحلا لازم يتقدم بارد لأنه المكونات اللي فيه بتكون أجمد بس تكون باردة وبتكون ماسكة على بعضها منيح. كرمال هيك بدنا نقدمه بارد لهيدا الحلا نحصل على نتيجة أفضل. هلأ بس خلطنا كل المكونات بشكل منيح، منصبها بالقالب يلي بدنا نقدم فيه الحلا. مننزل الخليط كلياته وبدنا نوزعه بالتساوي على كل القالب. واكيد ممكن نستخدم هيك بالايد ان نوزعه بعدين بشكل افضل اذا حسينا في شوية محلات بقلبها فراغات. وكمان فينا بكوب تضغطه كرمال تحصلوا على هيك مثل توزيع متساوي لكل القالب. نشتغل دغري اول ما نخلط المكونات مع بعضها ومنمدها دغري كرمال ما تشد معنا اكتر بعدين وتعذبنا. وبنمسح اي شي بقى من الصوص على باقي القالب كرمال ما يأثر على الطبقة اللي فوقه وتطلع لونها منيح، ما يكون فايت فيها كتير صوص. هلا منفوت القالب على البراد لبين ما نكون عم نجهز الطبقة التانية. وهلأ بدنا نحضر طبقة نسكافيه، طبقة كريمية رائعة من دون أي كريمة ومن دون زبدة. بيلزملنا 4 أكواب حليب سائل بحرارة الغرفة. بدنا نضيف عليهم 5 ملاعق كبار من نشا الذرة. وبدنا نخفق المكونات منيح حتى يروح عنا أي تكتلات من النشا. بعد ما خفقنا على البارد ويروح عنا كل التكتلات الموجودة، هلأ منضيف 3/4 كوب سكر بالإضافة لملعقة صغيرة من سكر الفانيليا. وبدنا نخفق المكونات مع بعضها. وهون كل الخفق اللي صار على البارد من دون أي حرارة. بعد ما نحط كل هيدي المكونات ونخفقها ساعتها منحط على النار. النار بدها تكون هادية لمتوسطة مش قوية. منضلنا منحرك بشكل مستمر حتى ما يعلق شي من تحت. ومنضلنا منحرك لحتى تشد عنا. بس تبلش هيك بدها تشد شوي قبل الغليان بشوي منضيف ملعقة كبيرة من النسكافيه أو أي قهوة سريعة الذوبان. ومنكمل تحريك وهي لحالها بعد الغليان حتبلش تشد منيح معنا. بعد الغليان منخفف كتير النار ومنضلنا منخفق لحتى نوصل لهيدا القوام. لازم نوصل لقوام تقيل بهيدا الشكل كرمال يجمد معنا وتتقطع كل قطعة بقطعتها. وهلأ منصب الخليط مباشرة هو وسخن فوق طبقة الليزي كيك لأنه بيشد عنا بسرعة فدغري بدنا نصبه. كرمال هيك قلتلكم منفوت القالب على البراد بالوقت اللي عم نحضر فيه هيدي الطبقة. هيك بيكون عنا أبرد وبيحمل أكتر.
هلأ بنترك الحلا بحرارة الغرفة لحتى يدفى شوي، ومن بعدها منفوته على البراد من 3 ل4 ساعات حتى يجمد بشكل كامل. حتى قبل التقديم بشوي فيكن تفوتوه شوي على الفريزر إذا عبالكن يكون إسا أبرد كمان، وبس تحطوه شوي بالفريزر كمان طبقة الليزي كيك بتجمد أكتر معكن. هلأ حنزين تزيين كتير سريع وكتير بسيط بيعطينا شكل كتير حلو للحلا. من ورق الزبدة قطعت شرايط بهيدا الشكل قد ما فينا تكون متساوية، بدنا نحط الشرايط على الحلا من فوق، بنحطهم جنب بعضهم. اول وحدة بنحطها هي بالنص حتى نوزع جنبها على يمينها وعلى شمالها، وبنحاول ان هيك شوي نخليها تلزق بالحلا كرمال بس بدنا نرش فوقها الكاكاو البودرة ما يفوت جواتها اي كاكاو بودرة. بنحاول هيك نخليها مثل ما شايفين شوي بخليها تلامس الحلا تا ما يكون في اي فراغات من تحتها. الشرايط اللي على الجناب اليمين والشمال قصيتهم بالنص لانه ما بنحتاج انهم يكونوا طوال كرمال ما يعذبونا ويطلعوا لبرا نحن عم نرش. وهلأ منرش كاكاو بودرة على كل القالب بشكل متساوي. بعد ما تمرروا بالسكين شوي على القالب تتأكدوا انه ما في شي معلق جواته، بترفعوا القالب بهيدا الشكل وبصير جاهز للتقديم بعد ما نشيل الشرايط. واهم شي بس نشيلها مثل ما شايفين عم شيلها شوي شوي على مهلي كرمال ما ينزل الكاكاو اللي رشينه على الشرايط. شايفين شكل التزيين شو حلو، كتير عطانا شكل حلو، وتزيين ما بياخد معنا دقيقة، كتير سهل وكتير سريع. هقطع قطعة قدامكم حتى تشوفوها كيف حلوة. شايفين الحلا شو شكله رائع، طعمته جدا جدا لذيذة، طعمته كتير حتعجبكم ان شاء الله. حلا من دون كريمة ومن دون زبدة، مكوناته متوفرة عنا وكتير لذيذ. اتمنى منكم تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.